صباح الخير، شلونكم؟ Bonjour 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 يابا، والله bonjour و bonjour. دايخة، طبعا الساعة 7 الصبح. راح اتريق وعندي كم شغلة لازم اسويها، وهيك مهطلة لأن هطلانة، يعني تعبانة لأن جوعانة. اي والله العظيم انا يعني ما مشحونة، من انشحن اصير، بس هسه يعني هيك، يعني شايفين؟ Okay تمام. يعني والله قاعدة اشوف كل الكوفيات هاي المشكنومات الحلوات، مو هاي الستاربكس ودانكن، هاي يفتحون على وقت، بس هذولي الساعة 8. هاي شنو؟ من يفتحون على وقت اقول شنو مغبشين، من اريد فايت وقت شي ماكو، من اريد شي على وقت ماكو. يعني شنو هاي؟ يعني شنو اسوي هسه اني؟ Calm down, calm down. أم بطين، أم بطين، أم بطين، جوعانة بعد. شي يفكم يا خلق الله؟ زين حتى لما اوصل لهم بعدهم ما مفتحين. زين انا شو اسوي؟ صار عندي دوخة، شلون راح اسوق؟ راح ادوخ guys. يعني هاي اني يعني لو من الصبح لو فايت وقت، اني ما عندي حل وسط بحياتي بكل شي. اي والله guys ما عندي حل وسط، لو اطخه لو اطلع مخه، هيك اني هيك، لو اطخه لو اطلع مخه، هاي خلاص يعني it's okay. هذا جيراننا مشتري G-Class. اي والله، اي ما شاء الله عليه، يلا تتهنى بيها. والله مشتري G-Class، هاي موقفها برا. اي مغير المحجر مال البيت. شنو بعد مسوي؟ شنو؟ يدق لي هون، توها صارت خضرة، لا تعصبني، توي قاعدة من النوم. ايش قد حلو اللي يقول الحياة حلوة، بس شنو؟ شوف الشعر طلعت اليوم، تدرون أول مرة في تاريخ البشرية إنه أني ما مشسورة شعري ولا رحت للصالون ولا كأنه ما أحسن. هاي المرحلة وصلت لها. الحياة حلوة بس نفهمها، لا نفهمها ولا شي، من نفهمها ناكل بصل. خلونا بدون فهم هيك، على الله على الله يا زماني، على الله يا زماني. الجو حلو guys، الجو يخبل عذبي، الهوا هيك يقطع تقطيع تقطيع لابو موضة. يعني واحد يشوف المبنى من برا يكون مو كبير، ما بيه هواية يعني غرف وأمور، يدخل مليون غرفة، مليون دحيسة، مليون زنقة، مليون ناس تعرف تستغل يعني المواقع. بس أنا شريت، أنا بس شريت إيه يعني ترتيب، لا يعني مكان افتهم علي ولا يما يما الحبابة سمعي دق الخشابة. بابا لعنة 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 على الكارما، ما ادري مارما، ما ادري ولكم هاي لعنة متوارثة، ولكم انتو ليش ما تصدقوني؟ هاي لعنة متوارثة، اجداد اجداد اجدادنا سووا الخطيئة وسووا المصايب السوداء وسووا كل شيء، وين وقعت؟ براس من؟ براس من guys؟ براسنا. لا تلوم نفسك ولا تلومين نفسك، احنا ما مسوينا شيء غلط، هاي اجدادنا هم اللعنة مالتهم. والله مثل ما اقول لكم سمعوا كلامي. هسه احنا لازم ما ادري شو نسوي، نكفر عن سيئاتهم. زين 1 2 3، انا احس يعني اللعنة مال الجد 17 واصلت لي. شو تقولون guys؟ هاي شلون اكفر عن سيئاته؟ ما ادري. زين هو اجدادنا منو؟ صفحة الماما لو صفحة البابا؟ شو تقولون؟ يعني guys؟ تدرون شقد اكو فوايد للموز؟ بيه فوايد فوايد. اول فائدة اكتب عندك، يقول لك من يوجعك راسك، يصير عندك صداع، تاكل موزاية، هاي الموزاية ترجعك okay. والموزاية حسب اذا ذكر او انثى، مبين الموز للحالتين ماشي. منا وغادي كل من يوجع راسه شي يسوي؟ يجيب له موزاية ويبلعها، خلاص. ذكر انت انثى تبلع الموزاية. العلم والطب يقول هيك، احنا نعترض، احنا نقول لا، لا حياء في العلم، لا حياء في الطب، لا حياء عند الدكاترة، كله عادي، كله عادي، حلال حلال حلال. هاي فتوى مني، اخذوها اخذوها وخلاص. تمام. يعني هاي صدق مرحلة الاسترخاء، يعني هاي أنا واصلت لها هاي المرحلة هسه. اي والله العظيم قاعد تشوفوني شلون. ها يمه، تدرون هذا حاطة هيجي رجولي هنا حارة، يا يمه يا يمه، شنو هاي؟ شوف السما شلون حلوة ما شاء الله، دخيلك ربي. شوفوا guys، شوفوا، اوف حارة. شوفوا هذا المخفي انا حاطته، هاي اللي هنا لانه ممنوع، اللي هنا لازم. بس شوفوا هنا يما، هاي احنا عودك هسه تدرون ايش قد؟ يعني هسه احنا 23 درجة وهيك. هاي الجامة لعد بغير مكان الحارة، يما يما. يعني الأمهات شغلتين ما يفرطون بيها، أماعينهن وفلوسهن، ماعين وفلوسهن. هاي شغلتين لو يجي الريل لو جهالها، يعني لو كل واحد بقد الزمال، لو هيج ميت ويقولوا لها يابا هذا ابنك راح ينتهي من الحياة وبس فد يعني فد باقة، يعني باقة يعني فد 10,000 دولار بس طلعيهن، ها حتى الأمور تصير okay. نيلي، وأنا لو عندي كان وصلت هالمرحلة. نيلي أني نيلي، مو البنية راح يصير بيها شي، الله الله يتكفل بيها. زين الولد راح يصير بيه شي، الله يعينه. زين بس باقة يعني 10,000 دولار بس باقة، يعني من نام نيلي. وانا لو عندي باقة كان قاعدة هسه مقابلتهم، كان هجيت، كان رحت دولة من هالدول العالم وقعدت وعشت وحاروا بي. قاعدة دا اكل، دا اشوف اللايفات الفاتحيها، فواحد فاتح live ويا وحدة، هي البنية بالعراق فهو بأمريكا، كل ما تحكي وياه وتقول له wow wow wow، وجهه جم راسك، وجهه هي هاي المتعلمة من العنقليزي، wow، يعني او ان انت مثقفة او وجه. احنا هنا الامريكيات ما نقول wow، ما نقول wow، نحكي حكي اهلنا. والله عندك يعني هي مثقفة. wow wow، جم راس البامي، الله اللي يعلم وين قاعدة بيا زرنوقة وتقول wow. لعد هاي لو تجي بأمريكا وتعيش وتصير أمريكية شو تصير؟ تصيح no بدال wow.